سلام إذا قداي سي كابت زقبا أن لعلي كستاكي روما تمازيزوم سي كان زي خاف شكر ويد ما كنسان كان زي بالناسي نهاية قويمة بقى أنا كان زي لكن كنا أطفأهم كلهم قتلهم كردادو من طعياتهم كان زبال كسي بقى نبايجي روما زاكو داي غاسلايتي بحال غاسلايتي ناس بوا أتو سبات أنا دي حمم زلو ولا زسبيز حمم زلو hello غاري مني I did not want to get this as كل attention نبايك متصد دريتي أي نبرن مدبي أي نبرن expectation ناتي من أي نبرن كان you made it all about me as if this is important this is a concern سبيت قتلت هي لانك ساحجي خاتكم جن كم زوج قبل عليكم زكاير زلو كم جيركم من زوج دايزي وناتو بقى هيك قدامنا خلوها تزجبرنا زنبرة زجبرنا زلوا سن حر بحق نحتبر عبيرا نحط نسيان نحن نقيهن كن ودعينا فوبياتكم ناي بحق تزحق سكاجر تبنا بحق الصوت ناي بحق صوت مالتي ورزنتي إلى مالو إذا قداي وين ثلاثة ماتيون كل ناتي مسج سميع مو إلى مالو ويدما أوشتم حسب حسيهم they did not say anything مسخاتكم تون تستاستروم زو حدكم اثنين ناتكم تصاوعيت أملاح بزامدري نختك على فلو أنا استخدم بروتكت نتقابل زقامتكم purpose ناتكم زرسعكم جن بقى هلا إلى أنا حاجة هلا علينا أنا استيال علينا مهناتو you know how you treating your women your wives at home so شغل قلقاتكم بقى you cannot sleep قال لهم بقى كشنا بعرفهم آتكم هم سمعين انتايو سلامتاينا شجرك ما تخلصي نتقندي صقم كنفتح زين فتن نتقندي تاشمت انقينا صقم زين فتح مس ماكافيليان طباين مس سايكوبات ديل እንዳገበርኩም سي نتي علي بحق وهي كونسيرن تلع الزلا امو نتوم كرداد على اليوم كابم رحقه نفسك كاتخنا نزبلت قالسي بقى سلازه حرست سلازه تنست ابتاشمو سلازه لا اب بوست مارتن سلازه لا قلمله كم يخم تقبروا زخوني يخم قال نحر كونسيرن على عيلاتكم ولا ريليشن بريد سلازه لوايو بقى مود سوينغ قلمله لكم كدي فاليو تقبرونا تناتا كونسيرن مع سيد الجوك بلز قدايزي كم عينت اكايدا قال ستيتي كونسيرن بدما seriously emotional كوينا كتزارب كلا ولا بحداركم كم يركم ignore تقبروا أنا تنانستو because I know how my fellow women are struggling I'm not gonna أنا زحلفو ويدما أتي كلوت أنا زحلفو ما يكون نايم مساسل okay تنزي ترد أن عشرات قلعو بقى سبعي سلا كسرنا خوين سلا تسمعن كم زين تبغيها قال ما لا يحزنني مهنياتو they are programmed they are بقى so desperate for men قال ما لا إحنا هاجن better future ندقنا نهاجرنا نندلنا مهنياتو as a nation this is a real concern this is not about mental illness or something mental illness kali mental illness alone sabat nfalatina this is psychopath we are dealing with real psychopath with real selfish and Machiavellian عينت بحر زلوا مالتي نعيد عاملني دليتين رخيبة بزخوني يكون نجار دليتين زي رخيبة that's it I have to punish everyone on my way كومي ز بحر زي attitude زي نهزب حنسا خينا تاكل كجبرنا خاز the nation will be destroyed so this is real concern we have a bigger fish to fry and نحب حنسا خينا نحن bad guys نحر مسمرهم زي تحسكم أنتم صبوت نعاهم تيوم صبوت كمان بعلهم سيف يكون كمان منياتو it will come أبجزاهم كم تسألكم يزبط دايزي لقهم زبلتكم من كسكسكم من هيكم زبلكم من كم تاقم من قتلاهم من عينهم كنورع وإذا ما نعاهم they will come after you men so the good men you have to stand with us women and tackle this problem for real do you know how كم سبت I don't think we are angry enough أي بحكي حرقنا منياتو ساعد دابلكو سمعكم قال ملا بقى تقص لزلوا إيو جهز لزلوا إيو بتترمى لازمت كان ملا يكوسي water down تقولوا من تقص زي بلو من ترمى زي بلو we are dealing with real psychopath على اليوم ده كريستيو دما كاب psychopath ويدما ميكافيليان عينت تبعي زلوا مسبات على اللي خن نفسهم تخلا
نفسنا الحنا زي كون تخكوينو خاني كي تقدمكن قدما يقبرك مالتي نفسنا تخلا أنت بالناسي where is the mistake where is the issue with that with my threats where is it real aggressor كله walking among us انتي سلاز جبرت يا تقتيلا جلس سلاز جبرت يا أميتا عندها بولناسي نعاي ويدما تندك نستيو real concerns and أسي shut down تجبرنا نختدهمنا and this is part of the long game فاب قدم كاب like 10,000 years back مالتي أب مسحق قدوس أنا مسحق قدوس كنا إمنت مسرت راح يكون خزريو كنا تاريخ مسحف دم أزريو أوكي أنتم مسحف قدوس تفلتوا عم مسحف أستير كوين فاشتي تبهال نتنقص ناي فارسي ناي بريجن كينج سخيرو ملوك مشهد مستيوم أما خرطو كسات حريرو بقى خنزة حجز قبرو كيفات نابلو كزازي ويمسيو قال ملي حضروا شعو كيتودون قحت بالليتي قال تاشو مستندام تزقصلو قال ملا كومو تصور حريرو مستيوم أما خرطو حجر أموتي أطبقت سبيت خانة نبستي نعنسا مس زودا مس لبسا خستاي متيابزي تزناق عنا بزقدمينا نخري أمو فنكيف بقى مش هلو just let us enjoy watching her beauty قال لهم حتى قريبا من بتقلب قريبا من حرايلو معشا نقصك حرايلو أوكي شعو سريد الله نتاسبيتو ملأختنا تانبستي فين فاشتي ملأخت سريد الله مزق قال لما ليلو ساقعني رزان سبيتي ورجاس لزنبرت قويتاي زي أسي أيتخبي مني أي وعلاني سخيرهم زلوا سي كبري بخمسس كبل ليت مدري نكسنتي ناتي بوزيشن ناتي باورسي ديم تقبر الله خاص لازس أي متسني إلى decline جراتمتي offer مالتي شو الماسنجر متيو أبيع نكستي زي لامس برو كلهم ثم مخرتي الراسينهم من السبع لك عم سراسنهم زلهم على يوتيوب كوينكم تراسنهم قتلون كلازلس جبراين خمس جبرون يلكم تراسنوا زلهم كم وهانساتهم با حجزي أن كلنا أنستنا نزقوا دايزي نقصت زجبرته نق زبرته نحر سميعن كلن نق كبلانين دليت عبت دليل لو زيزو كنا عبت زحتنا نق كبلانين إلى مرة سنمون نقص كعشاء سلازونا منتاخ جبريدو بقى أورد دخل زي بوزيشنا كم نقصت تبردمو دحرين عفان اشتغل من دليل كايلهم من نقصت أستيرام تيوم ولو مالتي قلعة كمان يرام ساكين إيجا سو حدا أرجت عبي نقصي نيشيتين إيجر أم تيوم ولو مالتي حجي إذا برنامجين هيدا تبعت يقاب قدم لما تسين فلتينا بحنسان كيركم من خلينا قلنا توم تعيات حواتنا real concern الله real شجر الله حجوزنا نزوم سايكوبات على لنا إن شاء الله بحقي بذكارنا بحقي don't problem كنا وقدهم دحري ندحر زي كوينو فا obsession سلازبلهم زلنا يلك تبعتيو توكسيك بهرلو نو نحيلاتهم سبيت مليسهم للدحري ياكلوا ولا تفاتيحنا انقل لازي احد دقات قتيلهم زلو تفلاليوم يميرو اوكي تفلاليوم نعم تفلاليوم يميرو كن ناي ريل ما يدك تبعتيو بهر سنفلطو نو نحيل كايون كم زي حجسي بقى زحلف خويا خلينا نحجز بقى I want peace سلام يزدل خبلاك الله شعوقه بقى اقرا سلام كله كومي خاز بدايز نو سلازبلت باوندري سلازجبرت سترونج باوندري سلازجبرت بحقي الرغبات اللي تفلالياس كاستر تغير لهم شير كاستر تغير لهم ግን ክረክባ ስለዘይካ አና አጥላ ስለዘይካ አና እንተም ደቃቀትሎም ስለዚህ ሓጉዙና ምሳና ደው በሉን ብላለና where is the issue ስለምንታይ እኽምነቲ أسفيح إذا حسب سبنتي نبي حق تاشم زلوا بهايمانوتن بعليتن يركم أتاك تقولوا سلمتك why can't you see the bigger picture why do you have to crucify the good person always why do you have to crucify Jesus Christ always why do you have to insult and disrespect and abuse the good person always كومينا زي أنا تكون feature زي this is the future you want to see this is the future you want ندقكم نعوالدكم نعوداتكم instead of sacrificing Barnabas كندي أما certain crucify كندي تقبروا وسي نتوعي سب سألوه أو ندحر تبات إحنا خلينا I will not stop I'm coming after you